Là, à l'instant, merci mes frères, جاتني في راسي ثلاث كلمات: دولة القانون تبنى على زوج حوايج، تبنى على حقي في المعلومة الصحيحة، mon droit à l'information، mon droit à l'information. شوفوا، je préfère نهضر ونقص les appels، je prends les appels. كي تدخل دير une anesthésie في سبيطار، يجيب لك برية تقراها، يجيب لك ورقة تقراها فيها الحق تاعك، هاي l'anesthésie، هاي واش دير، هاي كذا، هام les risques، patati patata patata، تسني ولا ما تسنيش، تقبل ولا ما تقبلش. هذا الحق في المعلومه. حقي في المعلومة اني كي ندخل المطار ولا la gare ونحتاج نروح les toilettes ولا la banque ولا la police ولا les services des douanes، نلقى plaque تعطيني المعلومة فين اتجاه نمشي فيه باش نلقى المصلحة اللي راني رايح لها. Donc اولا الحق في المعلومه. الثاني، اهم شيء، احترام صوتي الانتخابي وان كان صامتا، le respect de la voix électorale qui est mienne, même si elle est silencieuse. Ça veut dire non exprimée. La non-expression est une expression. يعني اسهل شيء هذه، حقي في المعلومه، mon droit à l'information et mon droit à ce que ma voix électorale soit respectée même si je ne l'exprime pas. برك على هاد زوج حوايج نبنيو دولة، دولة قانون وعدالة. على هاد الزوج برك on peut construire un État. ماشي دستور 400 articles ولازم يكون عينيه خضر وفيه متر و13 باش يولي برلماني وزاد في ما على باليش وين قبل هي وباباه. هذا كاع c'est du tape-à-l'œil، c'est des trucs bidons. زوج حوايج: حقي في المعلومه، لازم المعلومة تكون نقية باش نفهم، باش نتخذ القرار الصحيح، والحق الانتخابي انه الصوت نتاعي يحترم، ma voix soit respectée même si elle est silencieuse، même si elle est non exprimée. يعني si demain la majorité silencieuse، le vote est annulé. تحبوا هاو كيفاه نبنيو دولة، هاو كيفاه. ها une nation est une idée. On ne construit pas une nation avec des poèmes. Les poèmes, c'est le résultat d'une nation évoluée. Donc, c'est de la consommation culturelle. Mais une nation, ça se construit autour de cohésion et de lois. Et les lois permettent la cohésion. ما زالت تلاعبات نتاع النظام هذا، مازال يتلاعب بعقول، لكن هو لقى الاسلاميين والاسلامويين والمسيلمين، ولقى بعض الابواق كيما طابو، بوشاشي، عسول، جيلالي، كاع هادو، بومالا، بالعربي، كاع يستعمل في الوسائل نتاعو. الشعب نتاعنا مسكين، نقولوا شوية نيه، مازال يتبع في هادو اللي ما كان والو، لانه هاد الناس كامل ما شفناهمش كي ال vaccin ما كانش في الجزائر هضروا. هاد السياسيين اللي يحبوا الشعب ويخموا عليه، ما شفناش هاد الناس كامل في الاسعار اللي غلات الدنيا، كلات الدنيا بالغلا في المواد الغذائية وفي كلش. ما شفناش هاد الناس ينتفضوا ضد الدواء المدرح، يعني les faux médicaments ولا sous-dosés ولا mini-dosés ولا اصلا c'est pas، c'est des fake médicaments، فاسدين كاع، fake news، ماشي fake news. ما شفناهمش انتفضوا ضد برلمان كامل بالشكاره هذه، بالاعترافات نتاع هادو اللي زعما داوهم الحبس، بابلو اسكوبار هذاك طليبه وصحابو. Je parle pas من القيادات، القيادات ما راحوش للحبس، jamais يدخلوا للحبس هذوك. Donc واش راح نقول لك خويا شريف، c'est ça، هذه هي. اي voilà، خليهم يغنيو، خليهم يقبلوا، معليش، حنا on est là، بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله le combat continue سي شريف. Bon, le combat il va pas s'arrêter. Mais حبيت اليوم l'intervention تاعي على الشعب هذايا، واش من عام يفيق ويسيي يفهم ويدير قيادة ويدير كذا. ما فهمش، هضرت لهم ديروا قيادات، ما jusqu'à présent ما كاش. قلت لهم، انت قلت لهم واحد في هذيك ديروا يا ودي une grève، على بالك واشنو قرروا 8 jours 50 يا اخي تواسات في وقت الثورة هنا. Tout à fait. وين العسكر الفرنساوي كان يقول لك غير le peuple algérien ما يتبعش le FLN. Ils étaient certains. Et finalement, ils ont été surpris. نهار خرجوا grève de 8 jours خويا، الزنق فارغين، les ports ما كاش، المطار ما كاش، ولاو يخرجوا الناس من ديارهم باش يحلوا لهم الحواد، باش داو من باب السيرة يحملوا يفرغوا البابورات. حنا on imagine برك une grève لهنايا، واش قادرة دير une grève générale؟ خويا ما نخرج نعيط، ما نكسر، ما نضيع في وقتي، نشلوا البلاد هذه une fois pour toutes. 3 4 jours، 5 jours، هادو ما اللي راهم مدعمين هاد l'État، هادو هما يدوروا عليهم. قالوا تشل انت بلاد، كاين مصالح ناس تتمشى هنايا. واش يخرج الجيش تاعو؟ راح يمشي المطارات، راح يمشي ال port، راح يمشي سوناتراك، واش راح يمشي؟ واش راح يخلي exact؟ الدولة بلا شعب والله ما راهيك دولة وما تقدرش تخدم وحدها. Donc يا الشعب الجزائري شوية على نشوفوا ولادنا هكذا راهم ضايعين والدنيا ضايعة والسبيطارات ما كاش وهذيك ما كاش والسيولة الدراهم ما كاش والمعيشه غاليه. Pourquoi tout ça؟ وزيد تخرج تعيط لي انت كل جمعه لي الحراك، تعطيني نتيجه. رانا دخلنا في غلقنا العام وحنا ننبحوا حاجة كي الكلاب. واش درنا؟ On n'a rien fait. مازلنا au même point de départ si ce n'est pas pire. Sur le plan économique, rien n'a été géré. La crise frappe de plein fouet. ربي يستر وخلاص، واش حنقول لك؟ ميرسي شريف خويا، merci merci. صح خويا الياس. صح، الله يسلمك. Bonne continuation. Merci à vous، تفضل. C'est moi qui vous remercie. صح خويا، ربي يعيشك ويجيب الشفاء ان شاء الله. Bon, on prend. Oui, Ahmed. Oui, je voudrais intervenir. Je t'en prie, parce que j'ai juste un seul appel à prendre et si tu veux, on clôture. Vas-y, vas-y, prends l'appel. D'accord, merci Ahmed. Oui, je t'en prie. C'est le dernier appel qu'on prend. Pour les autres, je m'excuse, إن شاء الله غدوة.